ماذا يريد الشعر مني؟ ماذا يريد الشعر مني؟ أخنى عليه علو سني. هل كان ما ذهبت به الأيام من أدبي وفني؟ أحسنت ظني والليالي لم توافق حسن ظني، ورجعت من سوق عرضت بضاعتي فيها بغبني. أفكان ذلك ذنبها أم كان ذنبي؟ لا تسلني. خمدت بي النار التي رفعت بعين العصر شأني، هي شعلة كانت تثير قريحتي وتنير ذهني. أيام لي طرب وقلبي موقع السهم المرني، لا تندبني للعظائم بعدها، لا تندبني. يا من يحملني تكاليف الشباب ارفق بوهني. زمني تولى، زمني تولى، والأولى عمروه من صحبي فدعني. ولى الربيع وجف عودي وانقضى عهد التغني، وعدمت لذات الرؤى، وعدمت لذات التمني. إني ختمت العيش في وادي المخيلة أو كأني. فإذا بدت لك همة من دائب يشقى ويبني، فعذيره خوف التشبه بالرحى من غير طحني. ويكد كد النحل وهي لغيرها تسعى وتجني. أرضى بأن تقضى منى للآخرين وإن عدتني. أخلي مكاني للذي يسمو عليه بغير حزني، ولقد أهش لمن يطاولني وإن يك تحتضبني. إن الحقيقة حين نبلغها لتكفينا وتغني. فيها الجلال بكل معناه، وفيها كل حسن. تتشابه التركات في أننا نعد لها ونقني. فإذا تولينا فهل أسماؤنا منا ستغني؟ إن نبقى والأرواح قد ذهبت، فما الأسماء تعني؟ لو لم يكن في الذكر للأعقاب نفع لم يشقني. أما الجزاء فإنني استوفيت منه فوق وزني. في الحاضر استسلفت ما سيقوله التالون عني. في الحاضر استسلفت ما سيقوله التالون عني. في الحاضر استسلفت. في الحاضر استسلفت ما سيقوله التالون عني. ماذا يريد الشعر من